نحن هون هلا فرجيناكم كيف الحصاده عم تحصد، لك مثل ما انتم شايفين هون هاي الحصاده اسمها ما بعرف شو، بس هيك هون بالاراضي هاي هيك العالم عم تحصد محصول القمح، في عالم تحصد محصول الشعير. هلا ممكن الحصاد ترجع في عنده هون شوية مثل ما انكم شايفين هنيك، ممكن هلا بترجع لعندها بتحصدها. ليك مثل ما انتم شايفين هاي الارض هون بعد ما انحصدت، هاي هون هاي الفضاء تبعت الحصادة، شو هون بسموه السفير. هون تعالوا بنشوفكم هلا هون كيف الحصاد بدها تيجي لهون تحصد هاي المسافة الصغيرة اللي بقت عندها. ها ليكو الحصادة هون عم ترجع لهون، يعني الحصادة دورتها بشكل بطيئة لأنه ما بتحسن بالخص إذا كانت هلا مثل محملة قمح. كنت حاب فرجيكم كيف القمح بينزل بهاي بالمشول اللي بيسموها مشول، هاي بفضوا فيها القمح وبعدين الخياط هو بيصير الخياط بخيط براحته بعيد عن الغبة. هاي كيفكم؟ أنا أحمد علي، أنا ابن صاحب هاي الأرض لثلاث أخوة، أنا من واحد من أصحاب الأرض، اسمي أحمد، أنا مسافر بشتغل بالدوحة، وهلا جاي هون زيارة كم يوم، وحابب هيك اتفرج على هيك شغلات، لأن لي زمان كثير ما شفت هيك شغلات أنا بصراحة. ليك هلا ليك اجت الحصادة هون، اجت على الشوي الصغيرة هاي. ان شاء الله يعني هالشي بيعجبكم. وهي من احسن انواع القمح هون بالبلد، يعني بلدنا منطقة الحسكة، محافظة الحسكة، مش منطقة، هي منطقة راس العين، بس محافظة الحسكة هي الأولى بالتصدير القمح والقطن في الزراعة كلها، يعني هي الأولى الحمد لله على سوريا. ليك هون القمح هل بعده مش محصود، هلا اجت هون الحصاد، هلا بتاكله كله وبتطلع منه الحبل الصغير اللي نعمل من القمح، نعمل الطحين. شوفوا هاي الحنطة، ليكوا كيف السنابل الحلوة الجميلة، تفرجوا كيف هاي، هي كل الأراضي، شايفين كيف هاي الحنطة هون. إذا هلا بيسمح لنا الشوفير الحصادة بنطلع معه كمان شوي. هاي هون القطن، إذا ما خاب ظني هاي الشتل البندورة هاي اللي هون عنا. شوفوا كيفها، ليك اجت الحصادة. هاي الحصادة اجت. شايفين كيف بلشت والحمد لله الحصاد بلشت عنا بالارض هون من امبارحة المساء، والحمد لله لهلا ما خلص، ان شاء الله ما بتخلص، ان شاء الله الخير كثير ان شاء الله. الله يرزق أمة محمد أجمعين يا رب العالمين، آمين اللهم آمين. تفرجوا كيف الحصادة. نبعد شوي مشان، نبعد شوي مشان الحصادة ما بتصوبنا. نفرجيكم الشغل. هلا وقفت خالص، عم ترجع أنا. بس هون الشغلة الوحيدة عند الحصادة مش الدولاب الأمامي هو المتحرك، الدولاب الوراني هو المتحرك باتجاه اليمين واليسار. هلا هسه في عنده هون شوي صغيرة بيحصدها هسه كمان. ايوه شوفوا هلا ضلت عنده شوي صغيرة، بيرجع بكفي هنيك بالمحصول اللي بعده ما انحصد. هاي مثل ما نكون شايفين شيء حلو كثير. زمان انا طلعت على الحصادة 3 ايام، اشتغلت 5 سرابيس، يعني كل سربيس 6 ساعات. هلا هيك خلصت الحصادة من هون. هلا هيك كيف وقفت، بدها تيجي لهنيك لعند هاي الارض اللي هنيك مثل ما نكون شايفين. هاي هون هاي القطن. هاي هي الحصادة تكس 320. 32 تكس 32. هاي رقم الحصادة مكتوب عليه هيك. هاي القطن يمكن ساقينه امبارحة او اول امبارحة، لانه ما شاء الله عليه بعده ماي. ما في حيوان غريب هون، ما لنا وما نبعد عنه. شوف هاي شكل الباذنجان، شايفين هيك شكل الباذنجان. هاي شتلات البندورة، شايفين هاي لون بامية. هاي بامية، هاي بندورة. شوف الشكل كيف، بس ما لنا نقدر خطين بس شو النصب والاحتياج. هاي المشروع. هاي أنا معكم هون. هاي.